كونا خلينا نشوف لنا احد نلعب وياه جولة اخيرة. بس نريد واحد مال واحد. احبك. كيفك يا حسحس؟ يا ولد تسمعيني، اعطيني رقمك يا ولد. كيف؟ رقمك رقمك. شو رقمش؟ رقمك، ما تعرف تفهمين، ما تفهمين انت. لا لا، ما فهمت شو يعني رقمش. ما اريد كذب. What? يا ولد وطي بعينك ولد واخر. خلينا نطبيها هاي. هاي دعمتنا ذاك اليوم وخلينا نخسرها، يعني عندها مستوى. لله، وانت شلونك؟ والله بخير، والله شرف، والله ما شاء الله انت متابعتني من زمان انا ما ادري. شنو؟ ما شاء الله. عدي يرحب يا عدي، يا يمه دباب، دبابة منور يا حبيبي يا دبابة. ما شاء الله. صاروخ منور يا حبيبي، اهلا يا يوبو. اهلا ديرو. حبيبي لكزز، حبيبي منور يا روحي، منور والله، منور ال live لكزز. تاهو يوبو، قنبلة صاروخ شنو هاي؟ ايوه اشتعلوا عشيرتي. ما شاء الله. شلونك يا ولد؟ شو اسمك انت؟ ايش قد عمرك؟ شلون متابعتني وانا ما ادري؟ رانج احنا روفر. اصدقاء، احنا اصدقاء يا حس حس. انت من وين انت؟ انا مسكوين، انا صديقتك في التيك توك، انت ما ادري تدري؟ ادري ادري صديقتي، بس ما شايفك للاسف. اليوم شفتك الحمد لله. شو اسمك؟ اقول لك يا يوبو يا يابا يا عدي، ايش قاعد تسوي؟ عدي لا تدز هدايا لي فوق، خل اضحك. عندك حتى انا ما تربحونيش عليه، الله يخليك. ولاني هذا يغلط عادي، ادري بيك راح تغلطي، نغلطي يا يوبو. لا لا لا. يا يابا يا عدي يا يابا. نعمل لك نعمل لك نعمل لك. لا بس لحظة، انت منين؟ بس فهمينا انت منين؟ شنو هذا القراض يعني؟ بس انت منين؟ انا منين؟ شنو اصلك؟ انا مغربية. ليو صاروخ يا ليو دبابة. اقول لك كم عمرك مس كوين؟ لازم تعرف من عمري؟ لا مو ضروري، مو مهم عمرك، واضح خلاص ما اريد عمرك، المهم سنابك رقمك خلاص ها هي. رقمي شنو رقمي؟ يعني انت بس وين ساكنة؟ بالمانيا؟ بلجيكا. ببجلي بجليكا. لا لا تقومين امانه، لا تقومين مس كوين فدوى قلبك. شنو شنو؟ اقول لك هذا الورات شنو؟ هذا الريش ما ادري شنو، حاطه طير. هذا كان طاووس وقد خنقته. والله عن جد هذا الطاووس؟ كان طاووس وعصبني وخنقته. والله راح تخنقيني اصلا. ورحت انتفه وطيرت ريشه. ها؟ انا نضحك نضحك. على راسي والله. لو قريب عليها مسافة ما بنلحق نشوف اصلا. ابو ناصر يا ابو ناصر شوف الدباب. خليجية لا. انت ماكو؟ انت شباب ورد يا شباب، ورد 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 24 وردة تبارك الله. منين نجيبها؟ جني جني حبيبي عدي، شكرا الله يكثر خيرك يا عدي. ها قولي انت عراقي؟ انا عراقي اي، وامي سورية. تعرفين. ايه هلا. متشرفين. منور. متشرفين. نعم. متشرفين. اشكرك. والله متشرفين. والله على راسي، اشكرك. انت والله طبيت علينا ذاك اليوم، دعمتينا. والله تستاهل، تستاهل اكثر. والله انت تستاهلين اكثر، انا اول مرة اشوفك بصراحه، كنز، منوره. شكرا، والله شكرا شكرا. والله على راسي، شكرا ميسو. والله نقول لك هالحاجه. قولي على حاجه. والناس يبعثوا لي message، يبعثوا لي comment. يقولوا لي يعني هم خلعوني، قالوا لي هذا حسحس راه من علاش تدعميه؟ راه هو من داعش، راه هو terroriste. شو شو؟ وانا بتخلعت، قلت يا ويلي، هذا حسحس راح يقتلني انا. والله؟ والله العظيم انا عملت لها screenshot. ولا ما تسمعون. عملت لها screenshot. ابعت لي بالعربي ما فهمت عليه، وبعت لي بالهذا، انا عملت لها screenshot وخليتها عندي. انا قلت له ما فهمت، هو قال لي راه هو terroriste، هو وهو راه من هذا من يعني من داعش وهذا وهيك وهيك وهيك. خرب عينك، ما تسمعون؟ هذا واحد طبل يقول له لا تدعمين هذا الداعشي، خرب. والله العظيم عملت فيها screen، قلت يا ويلي، قلت يا ويلي، وانا عملت له friend. يا ويلي، انا معريه ما متحجبه، هذا راح يقتلني، صرت خايفه. لا، انا نضحك معك، انا ما نخاف، الموت واحدة والله. عمي انا اختصاص زحف وبس. شنو؟ يعني شلون افهمك؟ اختصاص يعني لا، يعني ما عندي هاي السوالف ابد، الله يبعدنا، الحمد لله والشكر. لا لا، انا عرفت هذا يكرهوك لا. يا هذول يكرهون هذول. الواجب ديالك؟ حتى الداعمين قاموا يطبون، الله يعذركم ان شاء الله، الله يساعدك. شنو اختصاصك يا حسحس؟ اني انف وحنجره دكتور. شنو؟ انف وحنجره وتجميل. والله؟ والله اذا تريدين تسوين اي شيء. والله انا انفي مش هيك، لا، هذا بالفلتر يعمل له كبير. انا انفي صغير، ولكن انا بغيت نعمل له هيك، انت تعرف ما اشتغل، والله انا ما اشتغل انف. وانت قلت لي الانف. لا، هاي قبل كنت انا اختصاص يعني من الركبة وجوه، يعني هذا الوجه ما علي بي، يعني الوجه جدا حساس، ابد ما اقرب له. وانت فين شنو تعمل؟ يعني هواي شغلات. يا شنو قلت لي اختصاصك الانف. هذا الزمان، هسه تحولت تجميل. التجميل يعني يشمل من انا يعني شفط، نحيت، يعني والله؟ تنفخ، شو اسمه، يعني ذن الشغلات. لا، الحمد لله، انا كل منفوخه، يعني لو والله واضح، ما شاء الله عليك، ما تحتاجين. لا، ما نحتاج، نخفف شوي. انت بتخفف شوي؟ آه. شو يعني ما عندك انستغرام؟ ايه. عشان نشوف النتيجة قبل وبعد. شنو تشوفين النتيجة قبل وبعد؟ يعني before and after، باش نشوف résultat. تشوفين شغله بالانستغرام يعني اللي منزله؟ ها، انا هنا شوفي، انا انسان جدا خلوق وحافظ على شغلي، ف for privacy. فمستحيل يعني العمليات اللي اسويها ما انشرها بصراحه. يعني ما يجيو عندك الاجانب، ما يجون عندك، يجيو عندك غير يعني من العراق ومن لا. يعني لا، حتى الاجانب ما انشرهم، لان ما يصير انشر، يعني تعرفين انت. اه فهمت، ما يحبون. اي، بس يعني اذا تجيني يعني تشوفين شغل بالواقع، النتيجة قبل وبعد، وانت قدامك تشوفين الشغل. كيف يعني هناك توريني الصور؟ اه عادي، لا، تشوفين اصلا قدامك اصلا. كيف يعني نشوف قدامي؟ كيف يعني نشوف قدامي؟ يا اخي بس تعالي وانت تفتهمين الشغل. والله لازم نعمل afspraak، يعني لازم نعمل appoint، يعني before ولا شنو نعمل؟ شنو هذا؟ No problem، no problem، no. يعني انت بس send me message and يعني give you picture. Picture work me. Echt? والله really? Really. اسكت، انا نبعث لك سناب وبعت لي الصور، okay؟ تمام، بس ما انت لازم تبعثي لي صور على مود اشوف يعني شنو يحتاجين شغل اصلا. كيف؟ ما فهمت شنو، فهمني. يعني دزي لي انت صور الك اشوف شنو محتاجه، شو تريد تسوين، فهمتي؟ لا، انا نجي وتشوفني ويعني وتعمل لي عمليه. وشحال تعمل النحت؟ شحال تعملوا بالفلوس؟ يعني لا، انت صديقتي، بعد ما مستحيل اخذ منك فلوس. لا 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 لا، شوف، صديقتي في شكل والشغل شكل. ابد والله ابد. لا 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 لا، ما نعملش. ولي شحال يعني، اعمل لي ثمن زوين، ولكن مش تعمل لي يعني. وانا هسه ما اقدر انطي السعر، يجوز انت تحتاجين شيء، مثلا تحتاجين مثلا شفط ولا شو اسمه، يجوز انت ما تحتاجين، يجوز انت اصلا انا عندي علاج، يجوز بالعلاج يعني، يجوز بدري يعني رياضه يعني، فيعني ما اقدر احدد لي السعر. I don't يعني anything now. والتكنيك شكون اللي انت تستعمل؟ الفايزر ولا شنو تعمل ماكينه مال حلاقه. التكنيك؟ شنو؟ شنو اللي انت تعمل؟ كيف تعمل؟ يا عمي شو تسويني وشنو هذا؟ يعني هذا النحت. سيرة. ليش تستعمله؟ كيف تعمله؟ ها، بشيره ومرات بشمع. إيه، كيف؟ شيره، شمع. شيرة شمر؟ شنو هي هذه شيرة شمر؟ بالليزر، ليزر هسه بالجديد. اه، هذه اللي نحبها. ليزر، ايه. هذه اللي نحبها عشان انت تشوف résultat direct. اي بالليزر، اي ليزر، يعني عندنا شغلنا يعني full، يعني ما شاء الله احنا يعني عندنا جهاز جدا متخصص جبناه من الصين. من الصين؟ اه، من الصين، يعني صناعه خاصه، هو اختصاص هذا الشيء. لا، ولكن الصين هما مش مختصين في هذا الشيء. انا اشتريته من الصين، يعني صناعه خاصه اصلا، اشتغلوه حسب ما اريد. لا، هذه التقنية جاية من البرازيل. لا، البرازيل دحقي ال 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 لما نسوين ليزر بالبرازيل اللي هو يختص بهذا الشفط، راح تصير ايدك اذا ما تتمرنين، اذا ما تلعبين رياضه، راح تصير ايدك هيك معكره وما ادري شلون. لا، أنا إيدي ما تتعكر، أنا ما شاء الله يعني جسمي يعني شادد، يعني مش در. اي نعم، انا كان عندي واحد من البرازيل فجبت هذا، بس هذا اللي هسه الجهاز هذا اللي استخدمته يعني جدا قوي، وعندي جهاز ثاني اللي هو مال يعني يخلي الجسم مثلا اذا بيه اثار مال وحده سمينه وضعفت، فاشيل الاثار، يعني تجميلي. هذا جبته من سويسرا. أنا ما عندي آثار، أنا ما عندي آثار، الحمد لله. هذا جبته من سويسرا، يعني هذا الجهاز يخلي ما شاء الله يعني نعومه فائقه. اه، يعني تعمل الليزر باش يحيد الآثار؟ لا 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 لا، مو ليزر، مو ليزر، هو جهاز يعني هذا نفس الاشعه الضوئيه، تخلينه وش اسمه، يخلي نعومه مو طبيعيه، اضافه للطافه طيله ايام السنه، لمده يعني خلال 3 جلسات، كل جلسه ورا يعني شهرين، كل شهرين اسوي يعني فوق البنفسجيه اشعه. وين يعني نعومة، يعني رطب؟ نعم. لا، ما محتاجة، أنا رطبة الحمد لله. رطبه انت؟ أنا محتاجة نحت. والله النحت بصراحه يعني خلاص تدللي بس وين والله. وين ال clinique؟ وين ال clinique تبعك؟ لحظه لحظه تجيبه. Okay، والله ما كنت عارفة، وانا مشيت عند تركيا كانوا غادي يقتلوني. هذا عين. انا مشيت لتركيا وكانوا غادي يقتلوني، ها؟ هذا ال clinique. لا، ال clinique يعني وين تعمل العملية ونحت وشفط وين العنوان عشان نيجي. بيتنا، بالش اسمه، بالعياده، العياده مالتي اللي ببغداد، اللي هي جنب يعني قريبه عن بيتنا. في العراق؟ اه، يعني قد جنب بيتنا. جنب بيتكم، يعني عيادتك جنب بيتك؟ صراحة شوفي، احنا بيتنا كبير، فانا لما اشتغلت بهاي الشغلة قلت انا على شنو اجر، فقسمت بيتنا بالنص، قسمت نص عيادة ونص البيت الثاني قاعد بيه بس انا وامي، لان انا ما عندي بس امي الحمد لله. اه، ممكن حتى هنا يعني يعملوا هيك، يعني حتى هنا في اوروبا يعملوا هيك. مش مشكل، يعني تعطيني العنوان. ولكن في العراق ما كان الحرب، ما كان شيء، يعني نقدر نيجي. عادي، بس انت وين من تجين اكيد راح تصير حرب يعني، بس ان شاء الله لا لا، امان full ان شاء الله، كل شيء ماكو. كيف يعني؟ لا، انت عارف الحرب حتيجي. دبابة راح تجي. شوفي انت، كل شيء ماكو، امان. اذا ما عجبتك يعني عادي، يعني مثلا انا نيجي ونتكلم معاك وتشوف. عادي عادي، امان امان امان، كل شيء ماكو. okay. أمان. ماشي، ويعني وشحال تتكلف العمليه؟ والله الا اشوف، بصراحة الا اشوف اني، يعني ما ادري ايش اقول لك اصلا. صح، يعني ولكن يعني شفت شويه. انا نقول لك، انا بصراحة بغيت شوية شفت. انا ما نحب نكون نحيفه، لا، ما نحبهاش. نحب نكون شوية يعني مرة. مبين، اي، ما شاء الله عليك. أيوه. okay، ولكن ما ابعت لي العنوان عشان نيجي. انت ما تروح vacation؟ من هو هذا؟ مبلا، دائما صديقي دائما اروح عليه. لا لا، لو انا اريد نجي لبغداد، انت ممكن تروح رحله vacation؟ لا، انت ما عامل، انت مش عامل application application. لا، مش حتروح؟ انت في بغداد، مش حتروح؟ لو انا نيجي على بغداد، انت في بغداد؟ هي عندنا application بالعراق موجود بصف العيادة مالتي بالصيدليه، انا ابيعها، يعني هو اعمله، يعني بعد ما اسوي لك النحت اسوي لك application. لا لا لا، انت ما حتروح على اي بلد؟ انت جالس بغداد؟ بلا بلا بلا، اسافر دبي، مصر، يعني هيك دول عربيه. هذا اللي انا اسالك، يعني لو انا نيجي على بغداد ممكن حسحس هو يكون في دبي وانا نيجي على بغداد أكيد. وهو عاد عاد يجي. ماكو مشكله، اجيك اجيك اجيك. انا عندي فكره، لو كنا انا غادي نجي على بغداد، انا نبعث لك نقول لك انا غادي نجي على بغداد، وانت تقول لي انا في بغداد ولا انا مش في بغداد، صح؟ صح، فكرة حلوه، فكرة والله حلوه. صافي، ماشي، صافي. على مود هيجي على مود يعني ما حد يعني يطلع من عندنا كذا هيك. كيف يعني؟ ما فهمت. يعني على مود اكون انا متواجد لما تجين، خاف انا مسافر. ها، علشان هاك انا قلت لك انت مش حتروح على vacation ولا شيء ولا؟ نعم صح. تدرين انا اكثر شيء احب، ما شاء الله جدا احب اهل المغرب. ولا شكرا. والله ما شاء الله انتم اهل المغرب دبابات، ما شاء الله عليكم، والله يعني نسوان. دبابات يعني دبانات؟ لا لا، يعني قوية قويه. آه لا، ما شاء الله، انا قويه. واضح. لا، انا صح قويه، والله قويه. انا كنت نعمل kick box. يعني تلعبين ملاكمه؟ kick box. طيب ورجينا. نجيب لك الحوايج ديالي، نجيبك تشوفهم. اه. نقلت العيادة شباب، عزلت العيادة. يما دكتور. يعني ها، هذه تعملها في ايدك. ايوه. هادو الاثنين يا، وهادو تعملهم هنا في رجلك، عرفتها شنو؟ اه. ها، انا ما شاء الله انا قويه. لا، جدا قوية، ما شاء الله عليك. ها، شفت؟ لما انا انجي ان شاء الله نعمل لك نوريك. خلاص، انت تدرب انا وياك، انا هم تحب البوركليكس. okay، انا نعمل لك. يعني نعمل لك تدريب، فهمتني؟ فهمتك ما شاء الله عليك، جدا قوية. ان شاء الله انا نخابركش. لا خلاص والله نخابرك ونتواجه ان شاء الله وتكمل وتدللي. بس انت انا هسه لما قمتي يعني بصراحة انت ما محتاجه اي شيء ما شاء الله، انت ما محتاجه بس انه الله ياخذني وبس. كيف ياخذك الله يعني؟ يعني انت ابد ما محتاجه شيء، يعني انا كدكتور شفتك ما محتاجه شيء ما شاء الله، يعني جسمك مرتب. شكرا الله شكرا. لا بغيت شوية. شنو هذه شوية؟ ادري كفه مال بنطلون رحمه لاهلك، كفه اصبع، هو شنو غير جسم. والله ما فهمت، شوية شوية تحدث عشان نفهمك. شنو هي يعني اقول لك انت ما محتاجه شيء ما شاء الله عليك. لا انا محتاجه شوية. والله انا بصراحة كدكتور يعني ما اقدر اشتغلك بصراحة، يعني لان انت ما محتاجه شيء، يعني انا ما اقدر يعني اشتغل هيك. والله انت قلت لي شوية، قلت لي انت تشتغل لي، وليش بدلت الفكرة؟ والله يعني بس يلا تدللي، والله راح احاول، والله ما اقدر، بس يلا تدللي. والله انا يعني مش عشان انت صديقي انا مش هندفع لك، انا ندفع لك مصاري. والله على راسي تدللين والله. والله العظيم، يعني حصص، يعني اصدقاء في تيك توك غير، ودكتور غير، ونحت وشغل غير. Miss Queen. اولا انت عندي يعني شوفي هاي الصورة مالتك مال العين بصراحة عباليك خالتي، يعني خالتي نفس الصورة ونفس يعني تشبهك ما شاء الله عليك. خالتك؟ لا بس صغيرة يعني مو كبيرة، صغيرة بالعمر. يعني هذا شو هذا؟ مش زوينة هذه. لا خالتي شو مش زوينة، خالتي. مالها خالتك؟ تشبهك الصورة مالتك اللي مخليتها هسه مال العين، هسه ارسل لك الحين صورتها نفس الصورة اللي عاملاها الفوق، يعني اللي عاملاها في profile. انت أنت تضحك عليا؟ لما دخلتي دعمتينا انا فكرتها هي. والله يعني انت تقول لي انا okay انا خالتك. خلاص إيه والله اتشرف اللي تكونين، والله اتشرف. خالتك صغير عليك. ما شاء الله. ماشي يا ابني. ابني يلا تدللي ما يخالف. ها حس احنا طلعنا يعني عائلة. يلا خلاص تكرمي Miss Queen، والله على راسي. صافي شكرا حس. يلا مع لما السلامة. نجي انا نخابرك okay؟ خلاص والله شرف بيش تدللي. يلا اسكت. يلا يا هلا. Bye. هلا والله. احترم نفسك، شنو حبيت خالتك؟ شفتوا خالتي؟ يلا بعد منو بعد قبل خالتي. هلا نوران. شو الخالة حس احترم نفسك يا ول. دكتور حس البرنس ارحب، مشتاقين والله. خالة من كل عقلها. الله يعذرك وجهها، شنو هاي؟ شلون صايرة؟ شباب شنو هذا؟ واقول لك الله بخير. شلونك يا ول امونه؟ والله بخير الحمد لله، انت اخبارك؟ ايش فيك؟ مركز تركز بشنو؟ التعليقات. وانا بعد تزوج؟ منو؟ منو انت؟ متزوج منو؟ حامل. حامل؟ ايه، واحد اسمه وسام. يا الله يا الله، يعني تزوجت وانا ما ادري، ما ادري شو اخبارك؟ والله احسن شغله من يكون انت يا ايوه. شو اخبارك يا يما يا امي، شو اخبارك؟ دق حزن. ليش؟ لما شفتك. ليش؟ يا ولا امونه امونه، وجهك يقص امونه، بس احنا من الوجه ولا نضحك على الوجوه، تباوع للوجه نحب هاي الناس، احنا نحبه، نضحك قلبه. تباوع شنو؟ يقول لك تباوع للوجه من تحب هاي الناس، احنا نحبه نباوع لقلبه، يعني نشوف قلبه، نشوف طيبته. يا بعد. بعد راسي. اشتقت لك يا حسن. والله انا اماتي، انا انت اكبر وحده كذابه، انا اشتقت لك، انت اكبر كذابه عرفتها بحياتي، انت وحده عبارة عن كذابه، تجي مثلا اقول انت ولا شو اسوي لك يا ولي، يا ولد صارت ايش قد وياك، ولا صار لي سنة وياك يا ولي، يا ولد صوره ما دازت لي يا ولي، يا ولد رسالة ما دازت لي، شو محصل منك انا؟ شعرك ملولو. اخاف. من شنو؟ اخاف ادز لكم ما ترد عليه. الحمد لله، هاي ولا غير شيء. ادريانا، welcome my friend، I love you، I love you so much، so much love you، hello، hello ادريانا، hello hello. صاير ما شاء الله تتكلم لغات. كل اجنبي، كل اجنبي، بس افتج كل اجنبي. من نورك يا عمري. ايش الاخبار؟ انا ترى توني فاتحة. ها؟ توني فاتحة live. الحين فاتحه، انت وين؟ بالمغرب؟ وين هسه انت؟ من الحين بالرياض، من زمان ترى مو فاتحه، صار لي شهر. ساره، ارحب يا عمري. انت وين الحين؟ الحين بالرياض. شو تعملي؟ اشتغل. شو تشتغلي؟ وانت شنو تشتغل؟ حسب الظروف. حتى انا على حسب الظروف. ها؟ انا الدكتورة. انت دكتورة؟ ما ليش؟ دكتورة يا حقولون، بواسير، اشياء هذه. ليش تضحك؟ ليش تضحك؟ الحمد لله والشكر. عبالك تكذب عليك ولا ما تكذب؟ خلاص راح اجي يمك لعد. تبي تجيني المستشفى؟ تعال، حياك الله بالرياض. خلاص راح اجي تعالجيني. وشنو المرض ان شاء الله اللي فيك؟ بواسير. بواسير؟ على حسب البواسير اللي عندك، يا نعالجك بالرياض يا نوديك الهند. كل شو ولا الهند. لان علاجهم وحده بوحده، فاهم؟ ايمان، اروح للهند يبدلون قراض مال حولي يقعد. والله العظيم ما اكذب عليك، وحده بوحده. كيف وحده بوحده؟ يعني اذا ما تعالجت مثلا في الرياض ننقلك على الهند، اروح معك انا شخصيا. والله. ليش طاب يروحوا خلوا لي فلفل؟ شنو؟ ليش طاب؟ ليش؟ علاجهم حرام. تعالج؟ يا ولا كلهم كله فلفل، يروحوا يحطوا لي فلفل. اقول لك يا ايمان وخري، bye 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 امونه. فلفل؟ لا، ما يحطوا لك فلفل. ليش طاب امونه؟ bye bye. bye. ندور لنا عشوائي. جوري منورة، دائما الضحك عليك. اكو، خلينا نشوف ان الناس ما نعرفهم عود نهبت وياه. ولو شباب، والله جمهورنا ماكو، لازم ما يصير نشتغل من وراهم. فاتحين بثهم، ام خطيه سدم عليهم الانترنت. يلا حب كبير، ان شاء الله الموجودين بال live امان الله تضيفون. هاي ميسو الغاليه، شكرا لها. الا شكرا الموجودين، شكرا مكبسين. سلام يا حبيبي، ربي يرزقك ان شاء الله. ساره يا عمري، ياقوته، سيوفي، مودي، عبد الله الدباق، ارحب يا حبيبي، مشتاقي لك. جولدا، سيف، ادريانا، ادريانا welcome. شلون هذا؟ I miss you، I miss you، I miss you very very miss you. شنو معناتها؟ شباب، يعني شنو معناتها miss you very very miss you؟ يعني خوش كلمة؟ يعني زينة لو لا؟ ولا بس فهموني. بس قفول، خلينا نصير اجانب. ادريانا، I miss you very miss you. زينة؟ Yes، thank you ادريانا، thank you، thank you very much، very much. شنو very much؟ شروان منور يا ول. شنو I miss you too much؟ يعني العب وياك جولتين؟ ايش بيك يا ول؟ شنو مزور سوسو ماش مدري شنو هو. Thank you ادريانا، I love you، I love you، I love you. هاي والله امريكيه، تدرون هاي ليش شنو؟ امريكيه، تقول ادحق عليك كل شيء ما افتهم عليك، تقولي ما افتهم عليك بس انا بس اشوفك اتونس من اشوفك، يعني وجهي جاذبها، شفت شلون؟ يعني تحب وجهي، شفت شلون؟ يعني مو وجهي، شلون وجه ما شاء الله مطاول ولا يصير والله، ولا بيه ولا منه فايده ولا منه طب اصلا. تقول احب ضحكتك. Yes، thank you، thank you. مكبسين، شكرا مرة ثانية، ربي يحفظكم، ربي يرزقكم إن شاء الله. أموت عليكم، أشوفكم على خير، تصبحون على ألف خير، مع السلامة.